تطلع فيني، خلص منا ولا منكم. قال إذا خيروك بين البنات اللي بيصوروا معك مين بتختار؟ بدنا نصور، ما رح تصوري خلص لا تفوت، خلص لا تفوت. السلام عليكم. كيفكن؟ شو أخباركن؟ ان شاء الله تمام. ما ان شاء الله تمام. لا والله تمام بقى. كيف الاحوال؟ رجعنا بعد غياب سنة ونص. والله ماني متعود هيك اطلع بهذا اللبس الا ما يكون علي قلبية وهيك عربي مكسرة وافلوت. وتاني شغلة هلا الكل رح يسأل، بعرف رح تسألوا وشفت تعليقاتكم انه وين عايشة وين عايشة وين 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 وين، شيء اكيد رح تسألوا. يعني نحن صارنا سنتين 3 سنين سوا عم بعمل فيديوهات. انا ترحلت على سوريا، ومن سوريا انا هلا جيت على لبنان، يعني هي باسطنبول وانا بلبنان وخلص، يعني كل واحد صار بطريق يعني، ومجبور انا اكمل محتواي، ما استنى. انا بحياتي ما اوقف محتواي، وين ما اروح انا مستمر باذن الله. وهدول صبايا فايتين معي بال group جديد، هلا شوي تاني رح يعرفوا حالهم. بعد ما عرفنا حالنا في كم سؤال كمان رح نجاوب عليهم، وبعدين وين رح نروح؟ عنجر. على اساس بيعرفوا وين عنجر. المهم بدنا نعمل لفه هيك على الماشي هون، يكون اليوم. وهلا صار دوركم تعرفوا حالكم. انا ما ضل عندي عربي، غير هيك ما بعرف عربي، خلص عربي. okay خلص انا رح احكي، انا خلص عربيتي، تفضلوا احكوا. اول شيء انا اسمي سيلفا، وكمان عمري 19، ومقيمة ببيروت. اكيد رح تكوني مقيمة ببيروت، يعني معقول تكوني مقيمة بدبي يعني؟ لا لأنه في كتير مناطق يعني وبصيروا بيسألوا وين مقيمة بلبنان، بيقولوا وين بلبنان؟ بالبيت. إيه، وقلت عمري 19، وأنا من عفرين كمان، من جنديرس. شو كمان بدي أقول؟ بس خلص ما بس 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 ايه. تفضلي. أنا اسمي نور من عفرين، عمري 20 سنة ومقيمة ببيروت. 20؟ بس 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 وبس، يعني كيف بين. تفضلي السؤال بدنا سؤال أسئلة؟ ايه. سؤال موجه لك. لمين؟ أنا؟ ايه. زبطي حالك يا زلمة. إلك ولا نور يعني؟ بخصوص عم ضربك يا زلمة، كل مرة تصور هيك تعمل. زبطي حالك يا أخي. ولسه شوف هلا قلت لك الساعة 10 رح تجي لهون، الساعة صار 1 وبعدين عم تعمل هيك وواخدة عم يروح. يا أخي يا زبطي حالك، يا تعي مثل العالم يا لا تجي ولو. بس ايه هات هات السؤال، يا تعي بكير يا لا تجي يا أخي. شو دخلني أنا؟ شو دخلني؟ شو قصدك؟ قلت له الفان تأخر يعني. ليه تجي؟ رايح على فان، شغل شغل. يلا دي اعطينا سؤال. ايه اعطينا سؤال يا اخي دي. إذا معصب بدك تفش خلقك فينا يعني؟ okay. مو فيكم لانه ما ضل وقت، ونورا عم تعمل هيك وعم تعمل هيك، زبطي حالك يا اخي، ما ضل وقت، رح نصور رح ناكل هوا يعني. استغفر الله العظيم يعني. يا فوتوا يا فوتي مثل العالم يا لا تفوتي. يلا دي. عدلة تحترت. إذا سافرت عند خطيبتك نور رح تسكري حسابك ولا رح تصيري تصوري لحالك؟ بربك يعني نور إلها منظر تكمل social media يعني؟ ليش عم تحكي معها هيك؟ شو عم بحكي معك؟ يعني أنا كمان يعني طبعا عم نصور يعني. قصدي أنا كمان تأخرت معها يعني، مو بس هي مو بس هي تأخرت. بدنا نصور، ما رح تصوري خلص لا تفوتي، خلص لا تفوتي. شو بي؟ دقيقة خليتها تبكي. يا لك نور. بس الكاميرا كاري. لك نور خلص تعي بنتفاهم، شبك؟ لك تعي تعي عم نصور عن جد يعني، كيف بتقولي هيك؟ قسما بربي أول مرة بعمل مقلب والحمد لله مشي الحال وبكيت كمان، بس هلا رح نظبطها. ما في شيء ما في شيء. تعال شوف تعال شوف نور شو بي. ايه شبه؟ تعال شوف نور شو بي. شبه شبه بكي بكي سانا. بكيت؟ ايه والله؟ والله. ليش؟ طبطة. ما حكيت شيء أنا. بلا سمعتها. شو حكيت؟ والله ما حكيت معها شيء. عم تبكي؟ ايه. والله؟ والله ما بدها تجي. ما بدها تجي؟ بدها تنام هون، ما بدها تجي. دقيقة، خلينا اروح لعندها ولو بس ما راح خبرها انه مقلب. حاليا نور جوا وعم تبكي، okay، وانا عم اقول لها روقي نور، روقي نور، وخلص يعني عيب، وخلينا تعي نتفاهم برا، وهي خلص ما عادش بدي اصور ما بعرف شو. إيه، خلينا نشوف شو راح يصير. هي ما بتعرف انه مقلب وانا كمان على اساس واقفه حدا، بنفس الوقت يعني عم دافع عن كوسون. خيرتي. عن جد خلينا نتفاهم، ثواني ثواني، خلينا نتفاهم. يعني كل مرة كمان نزيد حكي على بعض ما بيصير. اليوم بكيتها للبنت، بكرة بتبكيني إلي كمان، ما بيصير، ما بنتفق هيك. تعالي هون، تعالي. عن جد وين كنت تفاهم كن؟ تعي بدنا نتفاهم. زبطي زبطي الكاميرا، زبطي الكاميرا. مسح دموعك هلا هلا، مسح دموعك. يعني أول مرة بالبنت نحن بنتصور سوا بتبكي البنت، عن جد أنا ما بقبلها. على اساس ما بتعرفي مقلب، يعني مقلب مقلب. بكيتها للبنت يا شي. لك ليش ما بتحكي؟ انت ما عندك لسان تحكي. بس لا، كان لازم تاخذي كاميرا لهنيك يا زلمه. وفشل المقلب، بس يلا زبط زبط وفشل. المهم كدي بعدها متأثرة تحت التأثير. ما عرفتي تصور يا زلمه، خربت ام المشهد لما بكيت رحت قلت لك روحي أول مرة وراها. بصور يوتيوب، أنا شو عرفني لازم أصور اللقطة. رحتي هيك وعم يقول لي صوري صوري صوري. طفي طفي. اي والله. المهم وين كنا؟ كنا بالأسئلة. بكيتك مو؟ الله الله يا حساسة، والله ما عرفتها حساسة. قلت لك هي إذا نعمل ما نعمل فيها مقلب ما رح تحكي. إيه، يا بدها تبكي. ساكتة. فكانت بدها تحكي شيء هيك إيه، لا، ليه؟ تواجهني. ليش ما فيك تواجهني ولا؟ واجهينا بالحكي، خليكي قوية. فكر والله بدها هيك طالع جعفر يلي جواتها وتفلت علينا. يلا نبلش بالأسئلة. سبحان الله. سبحان الله. هيك هيك. ايه. okay، اول سؤال لكوسون، بتقول عربيتك هي ضعيفة ولا انت بتحكي بهي الطريقة؟ والله عربيتي من رب العالمين ضعيفة، إن منيح انا بحكي هيك. اصلا انا قبل ما كنت اعرف احكي عربي ابدا، انا تعلمت على ال social media وعلى هيك. بس ثاني سؤال. كوسون، انت من اي ضيعة؟ صار لي 5 سنين على ال social media دوما عم بقول انا من قار ميتلخ، ولحد هلا ما بتعرفوا يعني بعده. كيف تعرفت على البنات اللي معك؟ بتحب انت تحكي ولا كمان نحن نحكي؟ بلش انت بالموضوع. انا بخاف اذا انت تحكي تحطي بهارات شوي، تقول داني ارجوك بعد تعي تعال فوت معي على فيديوهات. احكي خلص انت تحكي. انا رح احكي انا يعني كيف تعرفنا، وخلي نور تحكي انتو كيف تعرفتوا، مو؟ ايه هلا انا بعرفه لكوزون من زمان على ال social media، يعني مثلي مثلكم بحضر فيديوهات ويعني هيك. وانا كنت اتابعك بس مو إيه، اصلا ما كنت بس تنشري فيديوهات انت. ايه كان قليل يعني النشر عندي، واصلا ما انه محتوى بيشبه محتوى تبعه على ال social media. بعدين صرنا رفقة على التيك توك. ايه ما كان في حكي بس يعني ما بنعرف بعض. بعدين شفت دانيال ترحل على سوريا، بعدين شفت اجى على لبنان. والله بس اجى على لبنان زبط اموره، بعت لي على التيك توك. ارجوك ارجوك فوتي معي، مش قادر اتنفس. قال بده بنت انه يصور معه تيك توك ومحتوى وهيك يعني. ايه انا ما رديت. ما رديت ولك؟ رديت يعني ما رديت خبر اذا بدي صور ولا لا، الا قلت بعد لي برد أسبوعين. لك خبر. ايه الا بعد اسبوعين ما رديت. هلا كسرتي مشاعري ترى. نعتذر نعتذر مسيو كوسون. بعد اسبوعين رديت خبر انه انا رح صور، وهيك صار يعني بشكل مختصر بلا بهارات. هلا صار دور نور. نور انتو كيف تعرفتوا؟ أنا شفته منزل على الانستا بده بنت تتصور معه، فرجعت شفته فاتح live تيك توك، تابعته وحكيته على ال live، بعثت له قلت له بدك بنت لتصور معك وهيك، قال لي ايه، فتابعني وتابعته وتعرفنا على بعض وصرنا نصور مع بعض. روحي المجروح. شوف غيره، غير تعليقات غيره. قال لو مو من حرب اللي صارت بعفرين كنت رح تسافر تترك بلدك، وشو كنت رح تعمل؟ ولا هو يعني طلعنا قبل ما يصير حرب، وبعدين يعني كنت ارجع، يعني بعد ما صار حرب ما عاد رجعت ابدا. ايه يعني لو ما كان صار حرب كنت اروح واجي وهيك دوم هيك يعني. ايه نحن كمان هيك يعني. انا برايي اذا ما لو ما صار حرب ما كنا كلنا طلعنا من بلدنا وحتى من عفرين، يعني كنا ضلينا عايشين بس طلعنا ورجعنا يعني هيك. ومجبور قبل ما يصير حرب يعني كل العالم كانوا يطلعوا، يعني يجوا على لبنان، يطلع يروحوا لبرا وهيك، لبرا يعني على اوروبا مثلا. يلي إيه. بعده. امتى رح تطلع من لبنان؟ وسكور اسمي بريفان شيخو. والله لبنان ما راح اطلع. بدي استقر هون، والله ما بعرف حسب الوضع، بس يجيني لم شمل بعدين بروح. بس حاليا صاير معي قصة، القصة قصة. انا بعد ما اجى جوازي لهون عملوا مصادرة، صار تقريبا اسبوعين جوازي عند امن العام. يعني كنت بدي فوت لهون هيك نظامي يعني، يلا عادي. يلا لا كل دار كانت يا ترى مرة على وقتك وقت السمك يعني خفف كده. حتى على سمك بدك ترقصي ولا؟ يلي بعده. كده كنت سبو كافو. بس كده. يلا عاد بيبوزي عشين. يلا عاد مرق مرق مرق. okay. لا بعد جون. قال شو بيقربوا بعضهم البنات؟ نور جاوبي، انا حكيت كثير لهلا. انا وسيلفا رفقة، تعرفنا على بعض بالتصوير. ايه انا ما كنت بعرف نور. ولا انا كنت بعرفها. إيه ما كنا يقولوا نعرف. تعرفت عن طريق الكوسون ورايحوا حالكم إيه، ما يعني. خليني احكي، خليني احكي. لا ما كان رح تحكي خلاص. بس شاطرين تقولوا كوسون بعت لي. اول مرة رحنا نصور، شفت نور هونيك وتعرفنا على بعض هونيك. وقبل ما نشوف بعض كوسون عمل group وتعرفنا. ايه على ال group تعرفنا، بس حسيتها مو طايقتني لانه انا كنت كتير مهضومة. عم بحكي واخذ واعطي وهي دلة منه حبيبي، هيك ما في غير شيء. لا، رح نخليها تحكي زيادة ولو ما بتحكي هي. ايه كانه هيكل هون انت. ايه عمل مقلب تاني يعني؟ عم بيقولوا لك ليش ما بتجي على كردستان، واللي كاتب ليه ما بتجي على العراق، انه ما في ترحيل وهيك. كل العالم بيسألوا ليش ما تجي على كردستان. يا اخي خلص انا جيت لهون، انا بس استقريت بمكان، ما بحب اروح لهون ولهون ولهون. خلص استقريت هون، سويت group هون، ما بحب اطلع من هون لبين ما يقلعوني، بس قلعوني بدي اطلع من هون. اه والله. وبس انا كان بداية ببالي انه اروح على كردستان، لما رحت على قامشلو ما كان فيني اروح على كردستان، وبعدين هيك جيت لهون خلص اخوي كمان هون مستقر هون باذن الله. بس يجيني شو اسمه لام شمل بدي استودعكم. اه والله. هلا اغلب القصص اللي مكتوبة ما في يعني كثير اسئلة. كلهم عم يعطونا افكار للتصوير، ف وين؟ يعني نلعب احكام، احكام قصدي تحديات، تحديات. والعاب مضحكة ومنزلها يوتيوب. هلا ليك مشان تحديات اكل كمان. روح هلا مو وقتها. هلا مشان تحديات وهيك قصص حوالين هذا اول مرة اول فيديو. لسه ما لنا فايتين بجو اليوتيوب، وانا صح اول مرة بصور هيك فيديوهات وانه حكي وهيك ودردشه، ما بعرف اخي ما بعرف احكي عربي زيادة، بس شوي فيديو اثنين ثلاثة بفوت على الجو تبع اليوتيوب. وانا على بالي ارجع على اليوتيوب اكمل فيديوهاتي على اليوتيوب، وباذن الله رح تشوفوا شيء حلو يعني. يعني هو هذا مجرد بس فيديو، اول فيديو ما يلي بعد برضه. قال إذا طلعت من لبنان لوين رح تروح وإيمت؟ والله ما بعرف، الله يحميك يا رب ويحفظك. شو؟ إذا طلعت من لبنان لوين رح تروح؟ الشيء اكيد بدي اروح على كندا. وامتى؟ شو معرفني امتى يا اخي؟ ايه بحبكن كتير أمانة، طلعوا تعليقي، اسمي سعاد، سعاد خانم، نحن كمان بنحبك. نور تفاعلي احكي شوي هيك شوي، تفاعلي، خليكي بالجو، الله يرضى عليك. الله يرضى عليك، كوني بالجو. أول أحسن مرة، أول أضربك مرة الكف. بس المرة الجاية بكون أحسن. ايه شو رأيك بخطيب نارين بيوتي وخطيبة؟ انا شو دخلني يا اخي اذا انا راضيانين ببعض؟ انا شو لي بالنص يعني؟ على اساس جايين لعندي اخذين رايي هن. لا بقي لبعض، بس هو انا حاسس برايي شوي كبير بالعمر، ما بعرف يعني. نارين كان فيها تاخذ واحد بجيلها، يعني عمره 25 26 27، مو 37. نارين خفف خفف الله يرضى عليك يعني. إذا مشان ما صار انت من قبل بحر. ايه. كتشو كيف ساري خو بشو شكاري شكارو. ولا هذه. ليش كله تحدي اكل؟ تحديات شاورما وتحديات ما بعرف شو. بطيخ. الله يرضى عليكم، بدنا شيء جديد ولو انا ما عم بعمل فيديوهات بحس انه التحديات وهيك شيء صار قديم كثير ولو. إيه. كوثر ليش ما بتعمل فيديوهات رعب وبيضحكوا بنفس الوقت؟ هلا بس يشيلوا مكياج الفيديو رعب لحاله راح يصير. رح يصير رعب حقيقي. كل شيء بتصير، قربت قربت ان شاء الله، بس هيك نفوت بالجو. شوفي اللي عم يفكر يعمل محتوى كوميدي شو بتنصحه؟ شو اسمه؟ جون. جونجين. اول شيء جونجين، اذا بدك تعمل شيء لا تشوف نصيحة حدا، بلش ولا تطلع وراك ابدا. اي شيء بدكم بهذا الدنيا بدكم تعملوه بلشوا من دون ما تحكوا فيها، قد ما تحكوا فيها ما يزبط ابدا. نحن كمان كنا رح نعمل هذا الفيديو، شو بدنا نعمل، شو هيك وهيك، حط الكاميرا قدامك وبلش فيه، يوم 3 4 5 شهر سنتين، اذا شفت حالك فاشل خلص بطل، معناته انت فاشل. لا لا، استمر والله استمر الا ما تنجح. والله لو لقينا هذا السؤال كنا عملنا المقلب قبل يعني عليه. قال إذا خيروك بين البنات اللي بيصوروا معك مين بتختار؟ حي. اختار يلا. عيدي السؤال. خلي يفوت براسي. الله يستر. إيه، إذا خيروك بين البنات اللي بيصوروا معك مين بتختار؟ اثنيناتهم ولو. بتعرف ليش اثنيناتهم؟ ايه بعرف. صرعتوا سمانة يا زلمة، خلاص روحوا روحوا للطرف الثاني. المهم مين بختار؟ هاي بيك ال look يزبط معها، وهاي بال look شو اسمه لبس فستان ما فستان يزبط معها، فلهيك بدي اختار تنتين. والله خطير. بوفيه طيار، روح يا مجروح. طبعا خطير. وبعدين هذا سؤال واحد يسأل، يعني كيف بدي اختار واحد بيناتهم؟ سؤال خطير. واو. اول وحده ليش هاي هي بوز قلوك انا، وثاني شيء ليش لنور بتقول بيرحبوك؟ لانه شوف. وليش ثالثا ما لقيت لنا اسم؟ هلا نور نحن عم نقول لها نور بالفيديوهات. خلص رح نقول لك انت بابا سنفور هيك. هي كمان انفها هيك مدور، هاي تشبه البيرحبوك، احيانا بشوفها بالمنام، وانفها مدور خلص بوز قلوك. ليش هديك البنت اللي لونها شعرها زهري اتوقع اسمها رانيا ما عم بتصور معها، بس مرة صورت وبعدين ما عاد تصورت. في كذا حدا هيك سائل. رانيا لانه هي ما كانت ثابتة معنا المثبتين. قبل ما احكي مع رانيا كنت عارفهم هدول، وهي بس هيك فاتت معها بس فيديو، يعني مو مثبت. لو كانت مثبت ما كنت الا انه تطلع وهيك، ما في بيناتنا ولا شيء. اشرح لها انت اشرحي. انا شو بدي اشرح يعني؟ اشرحي الوضع. نحن هلا اصلا اول ما عملنا ال group كنا الثلاثة ب group الواتساب واتفقنا على التصوير وكل شيء. ما في لا سوء تفاهم لا شيء اكيد يعني. اجى نهار التصوير رحنا انا ونور، انصدمنا انه رانيا كمان موجودة. هي حابة كمان يعني تصور اكيد، ونحن ما عندنا مشكلة، بس يعني نحن كنا مقررين قرار انه نحن ثابتين، وانتم بتعرفوا يعني خاصة تيك توك وهيك ما فينا نكون group كتير كبير بهيك محتوى. فحاليا يعني نحن عم نكون عم نصور الافكار كلها، ولكن يعني امتى ما اجت رانيا كمان اهلا وسهلا فيها. وما شاء الله الكل عندهم صفحات، يعني ما فينا نشتغل على 4 صفحات. ايه بالضبط. صفحة صفحة هي ما يصير، شوي صعب يعني. صح. ان شاء الله مع الايام يصير مثلا فيلم ما فيلم، طبعا بتفوت معنا شيء اكيد يعني. ايه. وبس وغيره خلصوا ما خلصوا؟ ايه. حاليا كونوا معنا، رح نروح هيك نتسلى ونقضي هيك يوم خفيف ونضيف مع بعض. و bye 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 bye. وهلا رايحين على منطقة كتير حلوة اسمها عنجر. خليكن معنا لتشوفوا يعني شو رح نعمل وشو رح نشوف ونجزر. كمان إذا في تعليقات إنه أنا كيف بحكي أو ليصير أحسن، يعني بما أنه أول مرة بطلع على اليوتيوب، فاكتبوا لنا بالتعليقات. وهلا هلا خليكن معنا ورح نرجع لكم. وهلا وصلنا مطعم جزيرة عنجر، فخلينا نفوت سوا نشوف الأجواء، كيف الجو هون. أنا أول مرة الصراحة بجي على هذا المحل. أنتي من قبل جاية يا نور؟ لا. كيف الجو؟ سبقنا قبل ما فات يعني. ايه هلا نحن جاي نازلين. ايه والله. إيه شو حلو والله، الجو حلو بس في شوي برود. المرة انت التصوير عندك هذا فلوق ما فلوقات عندك، وباقي افلام عندي، خلينا تصوري هون وتعالي. شوفوا شو حلو. شوفوا شو حلو. لا كتير حلو. اول ما بتفوتوا المنظر كتير حلو الصراحة، ما بعرف اسمها بالعربي كيف. في هون محل مشي بعتقد، شو هي؟ خلينا نشوف. يمكن في بط. إيه. كتير حلو، شوفوا. بس كأنه المي وسخة، ما عن جد المي. يمكن لأنه شتوية فلهيك. كتير حلو. wow. لأني زتيت ورا طبعا. يلا دي تعالوا دي بدنا نروح، لسه ورانا مليون شغله. يلا دي. لا ما شفنا، يلا أنا اول مره بنشوف دي. ورا ورا. لك دي ورن أرتا كيف بحاول بكربونجيو. خانا رايح، بدكم تجوا تعالوا، ما بدكم تصطفلوا. ها؟ اوف. ها؟ هذا سارة عبد له. سيلفو يلا تعي دي، يلا لسه دي ورانا شغلة ثانية. يلا. نور بحياة تمي صورتي مليون فيديو، تعالوا ليه؟ دي ايه اول مرة بتشوفوا؟ شو ها؟ دي تعي تعي، شيلي تلفوناتكم انا بشرفي. تعالي لك، تعي يا اخي تعالي. يلا ما هذا؟ ور ور. هي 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 والله جو رومانسي. مع الأسف نحن بالشتوية. بس كمان جو حلو له هيك. في درب مشي. ايه استلمي يا انسه، يا انسه الفلوك. شوفوا والله مو مثل أوروبا. اوروبا نزل هون اوروبا، بس تروح الطرف الثاني صارت. ايه ايه كوسن تعود على الجو مشان بس رحت ما لسه بيقولوا لبنان ما حلو، ولا حلو حلوه بس يعني. ايه ايه حلو. حلو بس في كثير مكان حلوين والله. ايه ايه بكل محل في اماكن حلوة اماكن مو حلوة. شو في ثعلب الماء؟ واه، أين أنت يا ثعلب؟ ثعلب يوهو. في سمك؟ واو، ليكوا المي قد ايه صافية. ايه ايه ايه. هوف هوف جير فوني ابيض، جي ابيض ده. فوني ابيض. يا قصدي المحل ال ايه شفته شفته. سنارة، جيبوا سنارة. صراحة أجواء الخريف بامتياز موجودة هون، كتير حلو. كوزن نصور فيلم رعب هون والله بيطلع حلوة. يلا على السريع امسحوا مكياجكم ونبلش. والله بيطلع النظام القصة ما ورا. والله كتير حلو. تعال تعال تعال. انا ورا. هو كربوش كمبيوتر. لا كيف لا راجل بكمل. واو، هاي اكثر قناة تتبهدل معي بالفيديوهات. ايه يعني تلفون يوم يا تمك شيل تلفونات. دايما بيضلوا هيك بيتخانقوا دايما دايما. خلصان الشاحن. ما بعرف هذول يلي بيعملوا فلوكات شو بيفهموا منه. شوفوا ما عجبني جو فلوكات غير. الإضاءة كمان كتير حلو هون. ما بعرف إذا أول مرة ولا كيف، بس ما بعرف حالي ما عجبني الوضع. لا لا حلو حلو، يعني بنخبركم على الشعور تبعنا كمان، بتعيشوا الأجواء معنا، بتحكوا لنا مثلا حتى اللي موجودين بلبنان وبتعرفوا أماكن كتير حلوة اكتبوا لنا. احكي لكم احكوا لنا، اكتبوا لنا بالتعليقات شو فكرة أفكار اللي بدكم نعمل بالمستقبل. ناخذ من تعليقاتكم كل شيء. تمام تمام. يعني من يوم رايح نحن بلشين على اليوتيوب مبلشين، اذا فيديو حلو تافه شو ما كان يكون المهم رح نصوره. وقفت لي قلبي. فخامة. صوري، شوفوا الجو. صوري خلاص. خليني اقلب لكم الكاميرا. شوف والله في ما في ما في وين؟ هيك الأجواء. خلينا نطلع من هون. ايه عن جد. شو؟ خلص نعمل نروح لمكان ثاني. وين؟ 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 قلعة؟ يلا. ايه ما جبنا الشال معنا، كنا تصورنا بهذا الشال عند القلعة. والله؟ ايه والله. قلت لك اجيب شغلات معي، قلت لي لا. قلت لي؟ قلت لي ما قلت لي الي. في كراسي، خلينا نقعد. نحن متلبكين ولا ايش؟ لا هو لانه يمكن شعور غريب اول مرة. والله ما بعرف انا متلبك. يعني انا حاسة حالي YouTuber وصار لي سنتين 10 سنين بصور فلوجات، هاي اول مرة. فيديوهات على اليوتيوب بشو احسن منها؟ صح. عادي اول فيديو كيف بده يطلع يعني؟ معقول يطلع فخامة يعني؟ لا ما ما بيطلع فخامة الصراحة. بتلاقي فيديو طالع. قومي نور، قومي قومي نور. كانوا ما مو معنا هي خاصة. يا اخي انا ما عندي شغل اعملها بهدلك. طيب يعني اجيب سكرتيرة لازم يكون ما عندي، بس اعمل هيك بهدلك، اعمل هيك بهدلك. شفقت عليها بالشرف. تجينا عرفت شغلنا. طيب طيب انا رح نطلع. يي يي يا نور، بلا بلا كفو كفو هيك. تعالوا تعالوا خلص بنشوف كيف بدنا نروح. هي نور جابتنا من هون علقنا. والله حلو الجو، حبيت. جيش الكوسان القادم. بيو بيو بيو. سوف نحرق اليوتيوب خلاص. ما عاد في امل ابدا ابدا. لا لا، من يوم ما راح اذا متابعين يساعدونا بالافكار والله كثير حلو. اكيد اكيد. يعني كل يوم نشوف كل بلا لا لا عربي خلاص. بنشوف من كل شخص ناخذ فيديو، بس اذا عجبنا الفكرة بنحط تعليقه. حسب تعليقه بنعمل فيديو ان شاء الله. عادي عادي مرقولة هالمرة، يعني بعرف الفيديو تافه ما له معنى، بس كان فيديو تعارف اكثر شيء، انه تعرفوا على group. اهم شيء المقلب. والمقلب والله العظيم يمكن زبط وما زبط يعني بنفس الوقت. لك هو زبط، بس نحن ما عرفنا نصور. هو مليون بالمية زبط يعني. المفروض يكون في كاميرتين ثلاثة يعني. ايه هو لانه تلبكوا فيني فما توقعوا ردة فعلي هيك. والله توقعت بدك تبكي بس او تعصبي. انا توقعت تحكي، لانه صار مثلا يومين ثلاثة هي عم تحاول انه تكون يعني عم تاخذ وتعطي وتشارك وتحكي، لانه هي من طبعا من اول ما بنعرفها كثير خجولة. كمان كمان سكتت وبكت وراحت، انا فرطانه ضحك. فانا متوقعوا اني اتخانق معهم وابكي شوي. والله اذا فما توقعوا تتخانق إني أسكت بس لو تخانقت كان الاكشن صار اكثر. ما عرفنا نصور يا اخي، فتنا بالحيط. مو اول مرة والله، اول مرة بعمل مقالب وقصص، بس مقلب زبط مليون بالمية. بكت خلص، مو مثل مقالب يلي بيعملوا على اساس كلها تمثيل بتمثيل. كوثر ما يعمل مقالب تمثيل ولك. ايه جرح لي مشاعري. راسه لك. صحيح، شو كان شعورك بقسم؟ احكي لنا، تفضلي. هلا انا ما بحب حدا يقسى علي، يعني لما احس في قساوة بالموضوع او في حكي قاسي يا سي. فما بقدر، يعني ما خلص بدي ابكي يعني. يا اسيا. يعني ببكي، ما فيني يعني ما فيك سيطر تحكي. على حالي. بس بالنهاية كان لازم تدافع عن حالك شوي، ما دافعت. دافعي وليك، دافعي لعنة. بس ما توقعت انه يكون wow مقلب. جو رومانسي. لا والله جو حلو. والله حلو. نقعد نشرب شوي ما شوي. شوي شوي، بلكي شوي بدنا نخش. لا نشرب، نجرب ولا بلكي شاي عندكم. رح نجرب ولو ها مرجوحة مرجوحة. مرجوحة شو؟ هلا لي. وهلا قعدنا صراحة قررنا نشرب شي سخن لأنه لأنه الجو الجو كتير شوي برد. ايه برد يعني. ولا الجو خرج انه نجي على هيك محل لأنه محل صيفي هون. لا الجو صيفي. حلو لو. ايه بس الجو حلو يعني للقعدة وهيك، بس برد. اصلا انا مقربة كمان، مبين من صوتي. إيه شو بتحكي لهم نور؟ احكي لهم شي. صمت يا حلو في ما المكان. سألت الا من نور. إيه نور شو عم بدي كاسر أحكي؟ مشاعرك مو؟ عم كاسر مشاعرك مو؟ لساتها بجو المقلب يعني ما بيأثر. كسر خواطر ما إيه، طحن تعودي. خواطر. تستاهلي قسما بربي، تستاهلي اكثر من هيك. انا بستاهل اكثر من هيك. لك دنجي خورك رح تموت. يا شباب تقريبا صارنا اسبوع قاعدين هون على اساس رح نشرب كابتشينو ما باتشينيو. قلت اذا كابتشينو هيك كيف لا يكون شاورما او شوي؟ شوي يمكن اسبوع نقعد هون او شهر. معلم شو صار معك يا زلمة؟ قسما بربي كرهنا اخت الكابتشينو. ما رح نشرب، جيب المي وخلاص ريحنا. رحنا ها مي مي. يجدلهم هو يا شباب، عن جد قسما بربي صار ساعة قاعدين هون. صار نص ساعة. يلعن اخت الساعة اللي قالت رح نشرب كابتشينو. اي والله انت كنت مصر نشرب. هن بدنا نفوت بالجو اجنبي ما اجنبي، شغل اجانب. إيه، ما نزل كهرقة كيف ولا ساعات كيف بينا بحيوانه. هذا ولا تواخذوني صاحب المطعم، اذا شفت هذا الفيديو حمليه بلاغ. وكل واحد يجي هذا المطعم لا تجوا. لا تجوا. خدمته سيئة. أسوأ خدمة في هذا العنجر. يعني كنت ساكن مع لا لا باي باي منطقة شوري بوش بقى. يا جماعة أنا شاكة إنه ما في كابتشينو، هن رايحين على السوبر ماركت يشتروه، لأنه كل شوي بيطلع لبرا إذا إجا حدا ولا لا، فبعتقد ما موجود الكابتشينو. صرنا نص ساعة قاعدين لكن لو فوارغ كانوا استووا. ركز. بعد ساعة نشوف. شو ما طلبنا؟ اكلنا ام الصحن كله. ما في. طب اطلبوا، قولوا غيرنا رأينا، هونوها. قلعونا بشاربك عنا تصوير يا زلمة. يوت. عصبت قررت. وانا على احد. ما في كابتشينو وكبسون بيخجل. طب شو بدك تخجل؟ يلا روح احكي معه. كابتشينو خلص. ساعتين. عم روح. يجوا يطلعوا فينا نطلع فينا، يعني خلص منا ولا منكم. لا ما في ما في. يلا اذا بيطلع معك روحي. والله ما يطلع معي، والله ما يطلع معي. خلينا نروح انتو. هاي سوينا انا جيت. لان صور صور يا جماعة. أنا شو قلت لكم؟ نحن واقفين هون لأنه إنه شو إذا ما في كابتشينو رح نفل. شفنا عم يجيب كيس الكابتشينو من فوق ويجي، يعني شو ما في كابتشينو. دورني وريني، لك دورني. يلا تعال الآن. ما بيعطوني إياها. المهم غوالي خليكم معنا، خلي يشرب هذا الكابتشينو ان شاء الله ما يصير سام علينا. وبعدين بدنا نروح على قلعة، وبعدين بدنا نروح على بيروت، وبتشوفوا حلقة ثانية. حلقة ثانية، الجزء الثاني. الجزء الثاني مو رح نعمل vlog ببيروت كمان. وبس هيك، bye bye. ريت السم على قلبكم. سم ولا سم؟ سمنة. ان شاء الله زيرو زخنابيت بيه. شكرا. دي يلا اشربوا بدنا نروح ولو. يلا يلا عادي، الانتظار حلو، بس صار وضع المساء وما صورنا شيء. عرب شرف هذا مدعبل دعبول. اوه ما شاء الله سري لو عين سري سرباستن. هلا خلصنا وطلعنا. الصراحة ما حبينا الخدمة، لنكون واقعيين يعني. انه ام الزلمة. بعد ساعة، بعد ساعة طلع ما في كابتشينو بالمطعم. هلا حرام يمكن ما زلمة. ايه وكمان غير عن هيك خدمة كانت سيئة. شكله رح ناكل مسبات على هذا ال vlog. انا كنت اكثر كثير عشوائي. انا اكثر واحد كنت اكره الفلوكات، بس يا اخي ما ضل فيديوهات. بس رح نعمل فلوكات ونعمل فيديوهات كوميدي كمان، مو بس فلوكات. ما بحب الفلوكات. صح. احيانا اذا الوضع يصير حماس رح نعمل مقلب هاي الطنيريه. لا زبط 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 المقلب. أي. بس مو يعني كل شهر مرة، يمكن كل شهرين، ما بتعرف، حسب الوضع. جماعة بتاخدوا حقي. كيف بدهم ياخذوا حقك حياتي؟ حياتي شغل لبناني انت. ايوه. شوف الجو، جو رومانسي. خدك جبانة عجز ما مليتوا منها؟ بنا انا روح قلبي هيك الجو، بحب بعشق هيك الجو. عشان بدنا نروح على قلعة. قلعة. ايه يلا. بنلحق. بنلحق. ايه. لو قلعة كونية دي دي بلا ما يصير وضع راش ما بيدني عربي خلص. يصير اسود. لا. يصير ليل. No no بغص بعد السلك بس بكا بكافي بكافي. ممكن أمر ما چیه؟ ها؟ ممكن أنا شغلي؟ ما بيشتغل. okay، السيارة وقفت معنا بنص الطريق ونحن هلا على اساس رايحين على القلعة. السيارة وقفت بعدها ولا السيارة بسكليت؟ كيف سيارة بسكليت؟ يعني السيارة من سوق الجمعة. ايه يعني هو الاثنين سوا. فنحن هلا رايحين. ايه ايه شو بك يا عمي؟ بطولة. دان دان كيش تزع. ايه هلا رايحين على القلعة. بس قلت كان ها؟ يا بايك قانون كنت كابني. غير من القلعة. ولا ما اظنش يو. ما اظن بعرف. يا بلا انت كافيين. نا. لا لا وقت انه ليش لكن اجينا صورنا من برا بلاها لكن. نا. اكيد بدنا نفوت. ايه. ما تخليه خلال لا. او خليها للجزء الثاني. لك شو الجزء الثاني يا اخي؟ كانه فيلم المراد على مدار الجزء الثاني كمان. لا ماشي عم صار كشن. دانك احكوا انا ما بدي احكي. يا جماعة كنا حابين كثير نصور القلعة ونفوت على قلب القلعة، بس القلعة طلعت مسكرة مع الأسف الشديد. بعد ما وصلنا في بابين ثلاث ابواب يعني يمكن للقلعة كلهم مسكرين. ايه كلهم مسكرين. العالم كيف فاتوا؟ نطوا من فوق الحيط، انا وحتى تعالوا شوفوا. ف يعني نحن رح نرجع نعملها بمرة ثانية اكيد هيدا الفيديو. منفوت بكل دول التهريب، منفوت بكل دول التهريب. لا يا سلطان يا امير، هون ما فينا نفوت تهريب يعني؟ لا هون عم بقول لك بكل الدول نفوت تهريب، يعني فتنا لهون تهريب. وين رح نفوت خيو؟ مجحشني تهريب. رح نفوت. انا فيني فوت والله. تعال والله لا نفوت خلاص جحشني. خلص فوتي يعني مش فوت نطي. تعطوني okay؟ اعطيكي okay وخلص، انا كمان رح فوت من هون. احب كل شيء تهريب. ايه والله رح فوت. ياك نور فاتت، راحت نور. راحت دي كمان، روحي امسكي. روحي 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 روحي، انا جاي. روحي نور كيف هونيك الجو؟ دقيقة بس نطي من هونيك احسن لانه هون كثير بعيد. هون الصبي. يلا ليه؟ وين؟ يلا جايين جايين. ورا. هون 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 اقرب شيء للأرض. خيرات جيرت تشوت. ولا لو. أخو شو شاك كري؟ كيف تأتي حالك الآن؟ ها؟ وحش. عادي بنهرب بنهرب. لحظة بنزلها. والله لو يجي بلدية تعالي. صور فتنا تهريب نطينا يا جماعة. وين شو طلعت عندك؟ اوه يا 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 وين هون؟ طلعت عنجر. بس لا فخم بشرفي. بنا دنيا فورا بس. كان بنفسنا كثير نصور. صحيح الجو صار اسود اسود. الجو كثير عتمة وبرد، بس خلص نحن حاطين براسنا بدنا نفوت بدنا نصور. ماخ كاردي فيه تبن. لا هدول هيدا يا جماعة، بس خليني أنا okay. هيدا أسوار السوق القديم بقلعة عنجر، وهيدول واللي هيدا الطرف كمان كله كان سوق ومحلات قديمة. روح حتى الباب القديم شوف. ما بيبين يا اخي. فكرة في بواب هون مسكرة. ضوي ضوي بتليفونك. ثواني. تعال تعال. انا تليفوني طافي. الباب القديم على اساس اول مرة يشوف الباب القديم. لا مو اول مرة، بس يعني مثل ما نكون شايفين يعني هذا كان كله سوق قديم. حتى الحمامات القديمة تبع القلعة موجودة هون. كيف كان شكل الحمامات القديمة هيك بالأرض وكبير. كتير حلو. وفتنا تهريب كمان. إذا فات لسه صار أحلى. ايه إذا حست البلدية علينا راح يرحلونا معك هالمرة. أنا أصلا بدي أروح. ايه والله. الجو ها؟ الصرف الصحي يا فتاة. أبغى كبير اهو. هيدا قديم. كان قبو أو شيء؟ بير بير. اها. ثواني ثواني. شو؟ طلعوني أنا كمان لو؟ لا. بس بدك شباب حبقى على العلو شاتا عبوب بوزوريشي. هذا بازار شيرخ الحديد. هون كان يبيعوا الخضرة. هون كان بوسطة تبع لوي مصطفى اولا. هون كان يبيعوا قندري لاستيكي. ايه هاي هي الحمامات القديمة هون. هون انا ولوين الشات خانقنا هون، ضربنا بعض يعني. تعال تعال. وهون كمان حلو. هون كله كان سوق قديم. سوق الجمعة. كوم كوم. نور vur dewara heke video bes hono taswir ya. جو فخامة. يعني خلينا بدنا نروح الآن. بدي اوقف هون. على فكرة الجو صار حتمي. واو شوف هون المنظر بجنن. بس لو كان الصبح بشرفي كان أحسن بكتير. اكيد. هذا كان ملعب لما ميسي كان يلعب هون. هي شوف كيف شو؟ القلعة متدمرة من الحروب اللي اجت على لبنان. والله والله. إيه. كان في حكم عثماني على لبنان، كان في الفرنسيين كانوا موجودين، بعدين اخذوا استقلالهم مثل ما بتعرفوا. انا بعرف بالتاريخ شوي فيمكن فيني احكي. تعال تعال. فينا نطلع هيك متر لفوق. يلا ديلا خلينا نروح. ليش خايف؟ خايف. بشرف اذا بحسوا فينا. شو بدنا نعمله؟ ما رح يعملوا شيء، بس ممنوع. مش ممنوع خلاص. I am the queen of the. واو تخيل هلا واحدة واحدة منهم توقع علينا. بدنا نشوف هون في شيء. دي يلا يلا دي. هاي مثل السعدانة عم بتنتي فوق الحجار. شو؟ هيك بيصور صورة. ايه صور يلا دي. يلا بدنا نطلع لو بس تكفي. الجو صار عتمة الآن. هاي. وين؟ لا يا اخي نطلع من هون. صور هون كمان نطلع يلا دي. شرف يعني مشان هذا القهوة ما هذا كابتشينيو تأخر كل الوقت. يلا خيو كونوا بالخير. وهون خلينا ننهي هون الفيديو، لو ننهي هون الفيديو. شو؟ احنا وصلنا لنهاية الفيديو، ال vlog مو الفيديو، ال vlog تبعنا. انتظرونا ب vlog جديد. هيك ليش تحكي بنعوم ببيروت. هيك؟ لك احكي طالع جعفر جواتك. لكن هيك نعم يا وصلنا لنهاية ال vlog. ترن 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 نعم يا ترن. جماعة، نحن هلا وصلنا لنهاية ال vlog تبعنا. انتظرونا ب vlog أقوى وأحسن من هذا، لأنه كان أول تجربة. رح يكون ممكن ببيروت. ايه يمكن. خلينا شوي نفسر يعني وين رح نعمل ال vlog. فيلا bye.